السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ إيه الاخبار؟ عاملين ايه؟ معاكم محمد عبد الله من قناة في الورشة. النهاردة ان شاء الله هقدم طريقة عمل تمثال كليوباترا. هبتدي من البداية خالص، هعمل كل المراحل فيه، ويعني ان شاء الله يكون يعجبكم بإذن الله، ويطلع يعني حاجة شبه الأصل كده، أو حاجة بسيطة يعني بإذن الله. دي القطعة الأصل اللي هنعمل عليها الاسطمبة. بحاول أعمل عرض بسيط يعني ليها، ويلا نشوف ونبتدي مع بعض. دي مجموعة فرايز أنا بستخدمها. الفرايز دي أنا هنضف بيها الزيادات أو أي حاجة زيادة عندي في الشكل، أي حاجة حاسس اللي هي مخليه شكل مش مظبوط. زي ما انتوا شايفين كده الشكل هنا فيه شوية حاجات، هو أنا مختار على فكرة عينة كويسة جدا، بس برضو لازم تعيد عليها. ما ينفعش تاخد الشكل كده على طول وتعمل عليه، لا لازم برضو اكيد تبص فيه، لان النسخة اللي بتطلع لازم هيكون فيها عيوب، لازم يعني. فزي ما انتوا شايفين كده انا بستخدم الموتور ده اسمه هاند ميز. آه يعني على حسب ما ممكن الامكانيات اللي عندك يعني تتاح يعني، فدي امكانيات المتاحة اللي عندي، فبحاول استغلها يعني. انا هنا بخلق الفواصل او الاماكن، مكان اللحام القديم اللي هو طالع منه الاسطمبة. طبعا لما بيطلع من الاسطمبة بيبقى فيه اماكن اللحام. انا ما بعملش عليها، انا بحاول انضف واخليها من جديد، بحيث ان هي تبقى يعني شبه يعني واخده من الشكل عادي، اللي هو ما فيش اختلاف بينها. واي بقى زيادات او اي نواقص فيها بحاول اكملها وازودها، او اي معالم مش باينه بحاول اوضحها برضو. زي ما انتوا شايفين انا محاول موضح حاجات في الوش وحاجات في الجنب، يعني بحاول اظبطها على قد ما اقدر يعني. هنا انا بغسل الشكل كله بالتنر. انا ليه بغسله بالتنر؟ انا بطلع اللون اللي فيه، علشان اللون اللي فيه بيبقى واخد برضو مساحة من التفاصيل، فلما اجي اعمل عليها النسخة هتطلع اضيق. فانا بحاول انضف الشكل كله واطلعه وانضفه من الدهان اللي فيه. بس الدهان ده بيبقى دهان اسطر خشبي، فبيبقى سهل في التنر، لكن لو دهان لاكيه بيبقى صعب وتقريبا ممكن ما يطلعش يعني دي فكرة جربتها لقيتها كويسة، تطلع الشكل معايا افضل يعني. وبنشفه طبعا كويس هنا بعد ما نضفته كويس جدا ونشفته زي ما انتوا شايفين، هو نفس الشكل اللي انتوا شفتوه وهو مدهون. لما بالتنر بقى زي ما انتوا شايفين كده بقى نضيف جدا، والاماكن وسعت يعني. ده بقى الشمع بتاعي اللي انتوا طبعا متعودين عليه كل فيديو. ده انا هعزل بيه كويس جدا. هنا انا بعمل خط علشان مستقبليا يعني لما اجي اعمل الاسطمبة هعرف احدد المكان اللي انا هقطع منه. ده بتبقى علامة يعني ليا. انا بثبت بشمع بيريحني يعني، وممكن تستخدم امير، والامير بيبقى كويس جدا يعني. هنا برضو على الأرضية بتاعتي أنا كنت بحدد برضو بالقلم للعلامة. يعني فكرت في كام فكرة كده، بس بصراحة أنا ما احتجتوش يعني الخط ده تاني يعني. أنا هنا بقى هبتدي عملية العزل. بس في العزل ده حاجة مهمة جدا، لما تيجي تعزل بالفرشة أو بأي حاجة ما ينفعش تاخد كتلة كده زي ما انتوا شايفين، أو تبقى الفرشة فيها كتل، لأن هي هتسد التفاصيل بتاعة الشكل، بالذات في الأشكال اللي بيبقى التفاصيل فيها ضيقة. لازم تمسح الفرشة وتمسحها كويس جدا، وبعد كده تشمع الشكل وتشمعه برضو، تتأكد ان انت بتشمعه كويس. انتوا شايفين، انتوا هتشوفوا هنا اللي انا بشمعه بسرعة، او موضوع مرحلة التشميع دي بتخلص بسرعة، لكن انا المرحلة دي خدت معايا تقريبا تلت ساعة. انا لازم اهتم بالعزل، لان لو ما اهتمتش بيه انا ممكن كل اللي بعمله ده يروح على الارض، وده شيء وارد جدا يعني. فلازم تهتم جدا جدا بالعزل، والارضية برضو لازم تعزلها كويس اوي. يلا بقى يا بطل، تعالى معايا كده نعمل اهم مرحلة، واللي هي مرحلة البال الطويل. آه مرحلة السيليكون ده يعني على كلام ما انا اشتريت من عنده، يعني اللي هو كثافة 15، بس انا شايفه اللي هو يعني طري جدا يعني. بس هو كويس كويس. حتة بقى اللي انا بحط منشف قد ايه، بصراحة انا مش عارف احددها، لان اشتريت من حد كان بينشف بسرعة،
واحط نفس الكمية مع حد تاني لقيتها بتاخد وقت. فبصراحة دي بقى يعني انت اقعد جرب فيها كده. طيب، هنا بقى انا لازم امسح الشكل كويس قوي. انا بعمل شوية طبعا، مش بعمل كمية كبيرة، انا تقريبا هنا عامل 40 جرام. انا باخد بيهم البصمة بتاعت الشكل بتاعي. آه طيب، انا ليه بعملها بصباعي كده وبضغط؟ علشان ما يعملش فراغات، ما يعملش هوا. ده بديل كويس قوي لموضوع الفاكيوم. لازم تمسح الشكل بتاعك كويس قوي. لازم تتأكد، يبقى نظرك حاد شوية وبالك طويل برضو في نفس الوقت. آه يعني ما تخليش الموضوع يبقى فيه سرعة معاك، اشتغل براحتك. آه انا بقى بعد ما عملت الوش الاولاني من السيليكون اللي انا خدت بيه البصمة، انا هعمل دلوقتي زي جراب علشان هصب كمية من السيليكون فيه. طب ليه انا هعمل جراب وهصبه كمية ما اديه وشوش زي ما انا بديه؟ انا حسبتها لقيتها اللي هي مش فارقة، يعني لو هديها وشوش عشان تبقى متينة معايا مش اقل من 150 180 جرام. في حين ان انا حسبتها لقيت اللي هي تاخد تقريبا يعني 200 جرام او 250، هزيد مثلا 100 جرام. ف100 جرام مش موضوع يعني، تقريبا مثلا 20 جنيه زيادة، فالموضوع ما كانش فارق معايا يعني اصل هي مش حجمها كبير. فخليتها كده افضل يعني بالنسبة لي. انا بقفلها كويس، لازم برضو اقفل الجراب بتاعي ده كويس علشان ما يسربش مني بقية السيليكون. انا ما عملتش وشوش تاني ولا حاجة على فكرة. انا اثبتها كويس. هو السيليكون لسه يعني طري شوية نوعا ما يعني، فانا ضغطت عليها كده فهي ثبتت يعني. هنا بقى هعمل الكمية بتاعتي اللي انا هصبها في الايه في الشكل ان شاء الله. طيب، الكمية دي هيبقى فيها هوا. طب انا اعمل ايه علشان موضوع الهوا؟ الموضوع ده معتمد عليك اللي انت تظبط وقت الجفاف بتاعها. دي ازاي؟ معرفش بصراحة، لان ما اقدرش احسبها زي ما قلت لك ان بتختلف من سيليكون لسيليكون او من بيع لبيع، وده اللي حصل معايا. فانا هنا يعني عرفت مداخل الايه السيليكون اللي معايا، فبقيت اظبطه كده اللي هو ايه ينشف مثلا على ساعتين يعني. سبته تقريبا بتاع ربع ساعة او تلت ساعة، اطلع منه فرغ الهواء، او على الاقل الهواء اللي هي الفقاعات الكبيرة يعني. تمام، وبصب من الجنب زي ما شايفين كده. بصب من الجنب بحيث ان ما ينفعش اصب في النص كده او املى العلبة كلها مرة واحدة، لا الهواء هيتسد تحت. انا بصب من الجنب علشان وهو نازل ياخد الهواء يطرده معاه. طبعا انا بفضي بقى يعني بحاول على قد ما اقدر برضو اقتصد بصراحة يعني. والاقتصاد مش في كل حاجة بينفع يعني. انا يعني يمكن عشان بعمل فيديو فبحاول اقتصد، وعندي الى حد ما كده يعني خلفية، فبعرف ايه احكمها في حتة الاقتصاد وكده. هنا بقى انا هستخدم فكرة جديدة، انا بصراحة انا مجربتهاش قبل كده. بس هي فكرة جات لي فان شاء الله هنجربها. وهي عامة انا منقولة برضو من بعض من الفيديوهات الاجنبية يعني. بس انا خدتها ووظفتها يعني بشكل مختلف. الفكرة هي اللي انا هعمل زي زراير من السيليكون او كباسين، اللي انا هثبتها في السيليكون بتاعي، بحيث ان انا يبقى دلائل ليا او علامات اللي هي تقفل الشكل كويس. آه، هنا انا عملت شويه صغيرين بس اللي انا اصبهم زي كباسين زي ما انتوا شايفين كده. وممكن يبقى اي شكل تاني يعني، على حسب الحجم طبعا بتاع الاسطمبة اللي انت هتعمل عليها. يعني ممكن تبقى كباسين اللي هي البيضاوية او اي شكل تاني يعني. آه، هنا بقى بعد ما نشفت، على فكرة الموضوع لازم بتصبر عليه. الموضوع مش يعني لا مش في ثواني كده، ده خدت وقت يعني ده تقريبا انا عملتها تاني يوم فكيتها. فلازم تبقى صبور جدا على يعني لازم ما تبقاش سريع، لان الحاجات دي مش متسرع علشان الحاجات عشان ما يبص منك السيليكون، ما يبص منك. ما تستعجلش يعني. بعد شوية بقى هيجي وظيفة الخط اللي انا معلم بيه ده. آه بفك بقى خلاص بعد ما نشفت،
برضو الكباسين دي انا كنت عاملها برضو قبلها بيوم، يعني مش في نفس اليوم. هي بحاول بس اوضحها يعني اللي هي تبقى صورة قريبة واضحة. هنا انا عملت برضو شوية سيليكون علشان انا هثبت بيهم بقى. طيب انا هثبت ازاي؟ هثبت انا الخط الابيض ده هو اللي انا هشق من عنده. تمام، انا بدهن اول، لازم ادهن كويس، يعني انا لازم ادهن كويس بحيث ان هي ايه، تبقى متجانسة، ما يبقاش فيه اي عازل مطرح اي حاجة لاي سبب في اي، يعني لازم تبقى بص يعني ايه، يعني واخد احتياطاتك كويسة. وانا عملت ارضية برضو علشان هثبت عليها، ولان ما كانش فيه ارضية كويسة يعني. فانا هثبت، انا هحط بقى ايه الزراير بتاعتي كده بعملها، بس ما بحطهاش وهي طري قوي، لا لما بيبتدي يشد. هنا لو تاخد بالك ان اللون بينك غامق، انا كنت مزود يعني الايه اللون المصلب يعني. ده طين صلصال انا هستخدمه علشان اعمل بيه حاجز، علشان اعمل بيه القصعة بتاعتي. آه، يعني عملتها بطريقة ما كده يعني، بس على قد ما قدرت، لان انا ما كانش عندي امكانيات متاحة كتير يعني. بس هي طلعت قصعة يعني معقولة يعني، مش قوي يعني، بس هي قضت الفيديو يعني. لكن ما انصحش بيها القصعة بصراحة يعني. ان شاء الله هعمل فيديو وهشرح فيه القصعة كويس، كويس جدا يعني ان شاء الله. هيبقى فيديو افضل يعني هشرح فيه افضل من الفيديو ده ان شاء الله. انا بعمله انا الاول. عملت طبعا عجينة البوليستر بعملها عادي يعني. انا زودت هنا بوليستر، خليت من اتنين لواحد يعني، واحد بوليستر عليه اتنين بودرة اللي هي بودرة سبداج. انا عملت شاش بقى لان انا زي ما قلت لك ان انا ما كانش يعني ايه، كنت بقتصد شوية وانا ما كانش عندي فايبر. بس مش طبعا انا عشان بقدم فيديو، لكن لو هنتكلم في شغل او نتكلم في تجربة، تبقى تجربة يعني تطلع، لازم تطلع كلها كويسة ومتناسقة. لا يبقى لازم نشتغل صح. فالقصعة دي كانت لا مش قوي يعني. بس اديني برضو بشارككوا، يعني بشارككوا الايه، حتى لو في اخطاء ولا حاجة بنشاركها مع بعض، وادينا برضو كلنا بنتعلم يعني. انا بتعلم من اخطائي، وانت تبقى افضل مني وتتعلم من اخطائي انا مش من اخطائك انت يعني، وربنا المستعان يعني. هنا بقى الخطأ اللي انا يعني عزلت كويس برضو القطعة، بس ما طلع ان عزل البوليستر على البوليستر مرة واحدة كده. لا هي مسكت معايا، ما كانتش كويسة. خدت وقت عبال ما عرفت افكها يعني. هنا بعد ما نشفوا خالص، هنا بقى طلعت معايا حتة واحدة بسبب ان هي ايه، مسكت يعني، سايل على بعض ومسك، بس انا هفكها يعني. طبعا انا بنضف هنا بحيث ان الايه الاسطمبة بتاعتي تبقى شكلها حلو كده وما فيهاش زيادات وكده. انا فكيتها، بس فكيتها بصراحة بصعوبة. طبعا زي ما انتوا شايفين هي باظت، بس هتقضي لي برضو الغرض يعني. بس ان شاء الله انا هعمل فيديو زي ما وعدتكم باذن الله، هعمل فيديو هشرح فيه القصعة السليمة يعني الصحيحة، وان شاء الله اكون انا جبت كل الحاجات اللي هي محتاجاها يعني. انا بحاول اقربها كده بحيث ان هي تبقى واضحة كل حاجة. هنا بقى انا هشق. رقم واحد في موضوع الشق ده، لازم السلاح يبقى حامي جدا وجديد. ما ينفعش تبقى اشتغلت بيه قبل كده، لان انا مش عايزها تبقى منتشة. ما ينفعش تبقى الاسطمبة بتاعتك وانت بتقطعها يبقى فيها تنتيش، لا دي لازم تبقى جاية مسطرة حتة واحدة، وتشتغل برضو من غير خوف ولا هزة ايد وبرضو بهدوء يعني، بالراحة برضو. هنا انا قطعتها وبحاول بقى ايه، طبعا إيه الشكل عشان فيه تفاصيل ضيقة، فبيبقى فيه حاجات القطر ما بيجيبهاش من اول مرة يعني، لازم اشياء ايه باينة واضحة كده كويس. طب ايه رأيك يا سيدي بقى، عبال ما اقطع الشكل كده تنزل تعمل اعجاب
بالفيديو وتعمل اشتراك لو انت مش مشترك، يعني تشجعني يعني، واعجابك بالفيديو هيساعد ان الفيديو ينتشر وناس كتير تشوفه. آه، يلا، يلا انزل اعمل اعجاب، متنساش بقى، ها؟ اهو لما الشكل خرج، هو كده بيخرج بسهولة بسبب العزل على فكرة. العزل الكويس، الحمد لله يعني، اللي هو خرج بسهولة على فكرة. انا فرحت جدا وهو بيطلع بالطريقة دي يعني. انبسطت، حسيت ان انا يعني عرفت يعني اعمل حاجة كويسة يعني. بحاول اوضحه في الكاميرا كده التفاصيل بتاعته. آه، معلش ما كنتش واخد بالي يعني، وانا بقربه للكاميرا. التفاصيل لا بصراحة التفاصيل واضحة جدا جدا يعني، الحمد لله ان ربنا وفقني وعرفت اعمل حاجة زي كده، وده بيشجعني ان انا اعمل يعني افكر واعمل حاجات تانية كتير ان شاء الله يعني. هنا بقى هتيجي مهمة الزراير اللي احنا عملناها في الأول. الزراير دي مهمتها ان انا لما اجي احط الشكل على القصعة هيكون متماثل وهيطبع معايا على بعض، بحيث ان الفارق اللي انا قطعته او اللي انا شقيته بالقطر مش هيبان، او هيبان حاجات بسيطة جدا. وهنا انا دربت كيلو بوليستر من واحد لواحد، نص مية ونص بودرة. البودرة اللي كانت معايا كانت سيبيداك. آه ممكن سبيداج او ممكن بودرة ضهارة زي ما انتوا عارفين يعني. حطيت اللون بتاعي اللون الاصفر اكسيد علشان بتبقى خلفية كويسة للخشب. آه ده تنر. ودي فرشة بقى، الفرشة دي انا هستخدمها اللي انا افرغ بيها الهواء. هقعد اقلب كويس علشان افرغ الهواء من جوه، لان الشكل فيه حاجات تفاصيل صعبة، فلازم افرغ بفرشة يعني. يعني ان شاء الله مش هيطلع معاك هوا يعني. وفي طرق تانية يعني انت ممكن تبدع في الموضوع ده يعني. البوليستر اللي انا مستخدمه هو 21 الشفاف، هو بيبقى مكابلت. فانا حطيت على الكيلو الخامة كله حطيت 1 جرام كوبالت. وعلى كل صبة انا بحطها، انا بحط 1 جرام بروكسيد. كتر الكوبالت غلط، غلط جدا. واللي هي تنشف بسرعة برضو غلط. مش كل حاجة السرعة لازم تاخد حقها، سيبها تاخد وقتها يعني. انا بتنشف معايا تقريبا في ربع ساعة او تلت ساعة. ده كويس اللي انا اعرف اخد راحتي، واللي انا اعرف اطلع الهوا منها. فمش كل حاجة سرعة. ولما بتزود الكوبالت جامد بيحرق اللون، واللون ما بيطلعش اصفر زي ما انت شايف كده، لا ده بيطلع مخضر. ف انا كنت قايل قبل كده اللي هو 20 جرام قصاد 20 جرام، لا هي مش صحيحة خالص. وانا انا بقول لا، ما ده مش حقيقي يعني. دي طبعا عينة تانية بقى انا بعملها. ده لون، هو لون ايه يعني؟ مش اخضر، هو باين اللي هو يعني زي الجنزرة بتاعت النحاس كده. انا هعمل افكت او تأثير معين بيه كده، وهيبان ان شاء الله. في كام عينة كده انتم متعودين مني اللي انا يعني بحب انوع كده، بعمل كذا يعني كذا لون او كذا شكل كده. بحب يعني ايه يعني، بنجرب مع بعض وبنكتسب خبرات مع بعض. ده اللون اللي انا هشتغل بيه. دي صبغة خشب 04، بتبقى بني محروق كده. انا بفضل اللون ده. وفي 06، وممكن تحط الاتنين على بعض هتطلع لون كويس قوي. آه هنا انا بدهن بالفرشة. فرشة بتبقى صغيرة وبتبقى ايه يعني، فرشة خشنة مش مرنة، بحيث اللي هي تخش المزانق بتاعة الشكل كويس. تمام. طيب حتة اللون عايز تظبطه، عايز تدربه، دي سهلة جدا مش صعبة يعني. احنا بنتعلم مع بعض. تمام. انت عايز يبقى الموضوع بالنسبة لك اكتر احترافية، انت سهل جدا ان انت ممكن تروح لأي حد استورجي وتطلب منه حاجة زي كده. تطلب منه اللي هو يعلمك، تديله شكل، وتطلب منه اللي هو يدهنه ويعلمك. مفيش مشكلة بمقابل مادي، مفيش أي مشكلة، مع إنه ممكن يعملها لك، يعلمك ويقولك التدريبة ويقولك تحط إيه على إيه. كل الكلام ده ممكن يبقى بسهولة جدا. ده برضو افكت أنا عملته آه يعني بلون ذهبي مش نحاسي. فطلع شكل برضو كويس. هنا بقى
انا ميه عليها ايه، ده برضو هعمل تأثير بسلكة المواعين، ميه عليها صابون. تمام، ده الشكل بعد ما نشف طبعا، يعني الشكل اللي انا دهنته بعد ما نشف كويس. انا بمسح، انا هنا مش بستخدم تنر بقى زي ايه الفيديو اللي قبل كده. لا، هنا انا بمسح فوق بسلكة المواعين بس، ومعاها ايه، معاها المية بالصابون، بحيث ان هو ايه، يعني السلكة ما تنتش في اللون. تمام، زي ما انتوا شايفين بيبقى الشكل جميل. ودي الطريقة دي تقريبا يعني ايه، دي الطريقة الاكتر شهرة يعني بين صناع التحف والتماثيل وكده يعني. ده بقى دي برضو الافكت اللي انا عملته. القطعة الصفرا دي القطعة الأصل اللي أنا إيه عملت عليها. يعني شوفوا يعني متماثلة يعني. هنا ده بقى في نهاية الفيديو يعني صورت في مكان تاني في البيت عندي، بحيث إن الإضاءة تبقى واضحة أكتر. اتمنى ان يكون الفيديو ان شاء الله يكون عجبكم، وكون قدمت حاجة ولو بسيطة ممكن تاخد من الفيديو ده كله. ممكن تبقى انت راجل صنايعي وزي الفل تمام، مش محتاج مني اي حاجة، بس ممكن يعني تكتسب فكرة مثلا، حاجة بسيطة. اتمنى ان انت تكتسب حاجة، اتمنى ان انا اساعد واقدر اساهم في اي معلومة. وما تنساش الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة لو انت مش مشترك عندي، ولو مشترك متشكر جدا على اشتراكك ووجودك معايا. السلام عليكم ورحمة الله. محمد عبد الله كان معايا.